نمور البحر وهي على الشط بيبقى شكلها جميل ولطيف، وملمس جلدهم الناعم وملامح وشهم اللطيفة تخلي أي حد يحب إنه يقرب منهم. وبالفعل أثبتوا جدارتهم في جذب الناس في أغلب حدائق الحيوان الموجودة في العالم، إلا إنهم أقرب لكونهم خطر من كونهم مخلوقات لطيفة. والسبب إن سلوكهم وطريقة هجومهم اتسببت في عدد كبير من الإصابات من البشر وكمان وفيات. وبعيدا عن الحوت القاتل، يعتبر نمر البحر هو أخطر صياد في القطب الجنوبي، ووجبته المفضلة هي البطاريق. ومع ذلك تم تسجيل حالات هجموا فيها غواصين وسحبوهم للقاع في محاولة لإغراقهم. وأسنانهم الحادة وفكهم القوي بيخلي عضتهم قادرة على قطع جزء كبير من اللحم. وسنة 2003 عالمة بيولوجي اسمها كريستين براون ماتت عن طريق نمر بحر لما كانت بتغطس بالقرب من المحطة البحثية اللي كانت شغالة فيها، والنمر ده عضها من رجليها وسحبها لحد القاع لحد ما ماتت من الغرق.